بحثاً عن التفوق في السماء ولتغيير مسار الحرب المستمرة، أوكرانيا تريد تدشين جيش من المسيرات صائد يتجول صباح مساء بحثاً عن الهدف. لا يكلف الكثير من المال ويمكن التحكم فيه من قبل أحد الهواة. سبب أرقاً لموسكو منذ بداية الحرب، واليوم قد تتغير المعادلة أكثر. الطائرات المسيرة رهان كييف الجديد. في الأول من يوليو من العام 2022 خرج نائب رئيس الوزراء الأوكراني ووزير التحول الرقمي ميخائيل فيدوروف ليعلن عن إنشاء بلاده أول جيش من الطائرات المسيرة في العالم، والتي لن تكون فقط من النوع الحربي بل من كل أنواع طائرات درون بدون طيار. فيدوروف قال أن الهدف الأولي لبلاده هو شراء 200 طائرة مسيرة لإنقاذ الأرواح وتنفيذ المهام القتالية، ودعا الأوكرانيين للتبرع بالمال لشراء ذلك السرب، كما طالب بإرسال أي طائرة يمتلكونها للجيش. خطوة كييف جاءت بعد نتائج بارزة حققتها الطائرات المسيرة خلال الغزو الروسي للبلاد. فقبل اندلاع الحرب بمدة امتلكت أوكرانيا عددا من تلك الطائرات، من أبرزها طائرات كاميكازي الأمريكية وبيرقدار التركية، بالإضافة لطائرات سويتش بليد الانتحارية. كما طورت كييف بمساعدة مدنيين بعض الطائرات الصغيرة بهدف المراقبة. ومع بداية الحرب نجحت الطائرات الأمريكية والتركية بقلب المعادلة، إذ تمكنت بيرقدار التركية في فبراير من اصطياد أرتال الجيش الروسي شمال البلاد، وسط عجز من موسكو بالتصدي لها أجبرها في النهاية على الاتجاه نحو الشرق خوفا من خسائر أكبر. تجربة صد هجوم روسيا في الشمال دفع كييف للتمسك أكثر بالطائرات المسيرة ووضع الأولوية لها بطلبها المساعدات من الغرب، والذي بدوره بات يعلم قدرة تلك الطائرات بمواجهة روسيا. حملات تبرع واتفاقيات دولية كلها بهدف الحصول على الطائرات المطلوبة. فخلال أشهر الحرب أطلق مدنيون في ليتوانيا حملات تبرع كبرى تهدف لاقتناء الجيش الأوكراني عددا من طائرات بيرقدار التركية، وتمكنت تلك الحملات من جمع ثمن 3 طائرات من هذا النوع، والتي ردت عليها تركيا بإرسال واحدة من النوع ذاته إلى ليتوانيا مجانا لتنقل بعد ذلك إلى أوكرانيا. كما تخطت حملات التبرع كل الحدود ليتم تنفيذها. ففي يونيو الماضي عرضت فتيات أوكرانيات صورهن عاريات مقابل الحصول على المال لدعم الجيش الأوكراني، والتي تصب في النهاية لصالح مشروع الطائرات المسيرة لأوكرانيا. فيما يتساءل الكثيرون عن سبب اتجاه كييف لذلك النوع من الطائرات في الوقت الذي تضرب فيه موسكو أراضيها بأحدث الطائرات النفاثة. رغبة كييف القوية واعتمادها المشروع جاء لعدة أسباب، تأتي أولا بسبب نجاح ذلك النوع من الطائرات في حروب سابقة، أبرزها الحرب بين أرمينيا وأذربيجان، والتي شهدت نجاحا قويا للطائرات التركية بيرقدار، بالإضافة لنجاح الطائرات المسيرة الأمريكية بشكل كبير خلال الحرب على تنظيم داعش الإرهابي، إذ نفذت خلال السنوات الماضية مئات الطلعات الجوية عبرها، والتي نجحت بقتل كبار قادة التنظيم في سوريا والعراق. ثانيا، الخبرة الكبيرة لدى الأوكرانيين باستخدام ذلك النوع من الطائرات، إذ تشير سكاي نيوز عربية أن كييف تمتلك مجتمعا مزدهرا من الخبراء بمجال طائرات الدرونز، والذين تلقوا تعليمهم في جامعة الطيران الوطنية أو جامعة كييف التقنية، وقاموا مع بداية الحرب بإنشاء مجموعة على موقع فيسبوك ضمت 15,000 عضو، كما شارك بعضهم بعمليات مراقبة أرتال الجيش الروسي من خلال طائرات درون صغيرة الحجم. أما الأسباب الأخرى فتأتي داخل تلك الطائرات نفسها، إذ يعرف بأن تكلفة تشغيلها أقل بكثير من الطائرات الحربية، كما أنها قادرة على القيام بالعديد من المهام مثل ضرب الهدف والعودة بأمان، أو تنفيذ مهام انتحارية ضد أهداف معينة، أو حتى الاستطلاع والمراقبة. وعلى الرغم من كون أغلب الدفاعات الجوية يمكنها التصدي لذلك النوع من الطائرات، إلا أن كييف متيقنة بأن روسيا عاجزة عن صد كم من كبير من هذا النوع في خضم الحرب، ما سيمنحها تفوقا في السماء كانت عاجزة عنه في السابق.
واليوم وعلى الرغم من تصريح الوزير الأوكراني في ظل الحرب والأزمة الاقتصادية العالمية، إلا أن فكرة بلاده قابلة للتطبيق إلى حد ما، وذلك في ظل الدعم الغربي المستمر لأوكرانيا خصوصا في مجال الطائرات المسيرة، بالإضافة لتأكيده على ضم ذلك الجيش لمختلف أنواع الطائرات بدون طيار الصغيرة منها والكبيرة لتساعد جيش بلاده بالتصدي للغزو الروسي. وبين قابلية التطبيق وصعوبة التنفيذ، يبقى المؤكد حتى اللحظة أن نجاح كييف في ذلك المشروع يعني نقلها الحرب لمرحلة متقدمة قد يشهدها العالم للمرة الأولى، وهي الحرب بين العقل البشري والتقنية المتقدمة.